يلا يلا. يلا. يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع المغربي. مقابل كثير. اليوم شنو؟ اليوم سبت والصلاة على محمد وعلى محمد. شوي انا سريع وانت باردة. ليش باردة اليوم وياي؟ ليش على هذا الجمال الطبي ليش؟ شنو هاي؟ ايش مكتوب؟ طبي. اذا مو وقعت هاي طبي دائما وقعت. كل ما صورت توقع، اذا مو طبي مرجوعه. تمام؟ تمام. طبت 11 موديل او اكثر. هذا موديل خلصنا من عنده. هي هي، شنو هذا الجمال؟ شنو هذا البداعه؟ بعد جمال اليوم يوصل. هي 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 هي، فنان عمي، شلون مو فنان؟ فنان. يحكي لي بالصدق، واذا شيء مو زين قول عمو مو زين انت. انت تجيب مو زين. يعني عيب. قصد كلامي، اذا شيء مو زين قولي مو زين عمو. بعض القومشه كله طبي هذا. نعم، تعال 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 المديرات نزلي. شنو طبي ولحقي وعوفوا على مودك. كل هذا الموضوع انا على مودك. ليش؟ لان انت اعزاز علي. هاي امهاتنا الله يحفظهن، خواتنا ما يقدرون يلبسن اذا مو شيء طبي ما يلبسن. مو خالتي لو لا؟ لا بروح ابوك. وكل هذا الجمال والبداعه يا ابو جعفر، كل هذا الجمال والبداعه وطبي وبس يمي ب 3000 دينار. عمي عمي، اقوى عرض على مستوى بغداد، كميته خير من الله وبركه. عنواننا واضح وضوح الشمس. عمي، خمس قطع. انتي عنواننا مقابل الكفيل، عوفوا لحقي، كميات خير من الله وبركة. وطب حذاس كجر رجالي راح ابيعه بسعر اليوم، الحذاء رجالي الله قتل، والكميات اليوم طبت خيرات الله وبركه. سعرها بيش؟ كميات 3000. مفتوحة يعني. عنوانه ضماننا بغداد الحرية، شارع عرض بغداد من مقابل كثير. يلا قطعي عمو.